سلام بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. فرحانه بتواجدي معكم اليوم فيديو جديد. وعرفت اني غبرت بزاف. نقول لكم غابيدمون علاش غبرت، باسكو تو سامبلومون حسيت باللي المحتوى ديال يوتيوب في المغرب ما بقاش كيوالمني بزاف، وكنلاحظ بلي نسبه المشاهدات واخا هكاك في لي فيديو ديال الماكياج ماشي كبار، يعني ماشي محتوى اللي كيعجبكم بزاف. انا اصلا علاش حليت القناه ديالي، حليت باش نبارطاجي فيها داك شويش المعرفه اللي عندي في الماكياج، في الفاشن، في سكين كير روتين، في الهير روتين اتسيتيرا. الا كان ماشي هذا هو المحتوى اللي كيعجبكم كنفضل ما نقدمش شي محتوى اخر اللي انا ما متفقاش معاه دو بار مي برينسيپ. دونك غادي نسدو هاد القوس اون غرو. هادشي علاش غبرت. اي سينون رجعت فيديو جديده، فيديو ميك اب. يس، غادي نقدم لكم المنتجات اللي كنستعمل يوميا في البشره ديالي باش نخرج اتسيتيرا. دونك منتوجات اللي كيكونوا خفاف مع هاد الصاد ما كنقدوش نكثروا، ونوريكم نيت المنتجات الجديده اللي استعملت وفريمون عجبوني. استعملت ماركات جداد اللي ما كنتش كنتوقع انهم يعجبوني اوطون، اي فينالمون سي. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه من خلال هاد الفيديو. يلا نبداو. اول حاجه غادي نهضر لكم عليها وعجبتني بزاف هي هاد لا كريم ديال اليزابيث اردن. فيها اس بي اف 35، واللي كيعجبني فيها سي كو فريمون خفيفه على البشره. انا ديجا درتها، غادي نوريكم غير نتوما كيفاش. ريغاردي كيفاش كتدخل دغيا لابو باسكو ميها. دونك دوكو لابو كتابسوربيها دغيا ال بينيتر رابيدمون في لابو. اي اون بليس فيها اس بي اف 35 اللي مهم بزاف لحمايه البشره ديالنا من اشعه الشمس. وما نساوش طبيعه الحال كندوزو حتى لعرقنا. هاد لا كريم ديال اليزابيث اردن ولي برودوي ديال اليزابيث اردن، كيفين مورفي، كاينين حتى ريفلون بروفيسيونال، بزاف ديال لي مارك بحال هكا اللي ما متواجدينش في المغرب. غادي تلقاوهم في لو سيت انترنت براندز اند بيوتي. وعندكم كود خصم ديال 15% بلو كود زي بيوتي 15. انsuite بور لو كونتور دي زو ما بدلتش، مازال كنستعمل هاد لو كلينيك مويستر سيرج اي، يعني جاني ما زوين ما خايب، جاني كيقوم بالمهمه ديالو صافي. كنديرو بطبيعه الحال في الكونتور ديال العين ديالي. من بعد شنو كنستعمل واحد لا باز اللي يلاه توصلت بها، واللي غادي تمكن الفاونديشن ديالكم ولا البيبي كريم ديالكم من انه يشد مزيان في الوجه ديالكم طيله اليوم. هادشي اللي كتواعد به اون توكا هاد لا باز اللي كلشي كيهضر عليها غير بالخير. هاد ميلك ميك اب هيدرو غري برايمر، سي اون باز اديرونت كما كتشوفوا على كشف بزاف القنوات على برا. اي سي اون باز اللي قلت لكم غادي تشد في داك الفاونديشن اللي غادي ديروا فوق منه، ولا داك البيبي كريم اللي غادي ديروا فوق منها، باش تبقى محافظه لكم على لو تان ديالكم النهار كامل. انا غادي نجربها دابا نقول لكم كيفاش جاتني، نقول لكم كيفاش جاتني في الفيديو الجاي. من بعد شنو كندير انا واحد الطريقه اللي انا كتعجبني، ما كنظنش تقدر تعجب كلشي، تقدر تعجب شي وحدين تقدر ما تعجبش شي وحدين. الطريقه اللي كندير سي كيعجبني ندير الكونسيلر ديالي هو الاول، عاد ندير البيبي كريم. دونك كنبدا بالكونسيلر، وعندي هذا بوينغ ديال بينيفيت نمره 7. وغناخذ هاد ليبونج ديال لا مارك فوريفر 52. دايوغ بزاف ديال المنتوجات اللي غادي نستعمل اليوم من عند هاد لا مارك اللي يلاه اكتشفت كونتاكتاوني باش يرسلوا لي الميك اب ديالهم. قلت لهم واخا، حيت عز عليا نجرب ديما الاشياء الجديده. الصراحه الله انني مازال عامره بالماء. الصراحه الله مني جربتها بزاف ديال المنتوجات ديالها عجبوني بزاف. دونك هذه اول مره غادي نجربها، دونك غنجربها معكم ونقول لكم واش عجباتني. بعدا اللي كنلاحظ في هذه سي كو رطبه، حيت لا بلوبار ديال لي بيوتي بلندر فيك بيوتي بلندر اللي كنستعمل ما كيكونوش رطب، وديما كيخليوني نرجع نقول بيوتي بلندر هي احسن ايبونج. هادي باغ كونطخ رطيبه، دايره بحال ليبونج ديال ريل تكنيكس، رطيبه زوينه صراحه عجبتني. اول مره تعجبني شي ايبونج من غير ديال بيوتي بلندر، حيت بيوتي بلندر بور مو هي احسن ايبونج، وهادي انا كنديرها في المركز الثاني. فريمون زوينه عجبتني نايس. دونك كما قلت لكم كندير الكونسيلر ديالي، ومن بعد كنجي كنابليكي البيبي كريم ديال نفس الماركه ديال هاد ليبونج اللي هي فوريفر 52 بروفيشنال. اي عندي لا تانت كاراميل مكتوبه فيها ميد ان كوريا.
ابليكيها في الوجه ديالي. هذه صراحه ثالث ولا رابع مره اللي كنستعمل هذا البيبي كريم، اي الصراحه عجبتني باسكو فريمون خفيفه اي ان ميم طون كتوحد اللون البشره. ناخذ هذا لو كوتي اللي بلا من البيوتي بلندر ولا من فوريفر 52 اي ابليكي به البيبي كريم. مي فريمون ليبونج واعره عجبتني صراحه. لحد الان اي برودوي استعملت ديال الماركه عجبني، الوغ كو جينيرالمون ما فيهاش هاد القضيه، كيعجبنيش كلشي ديال شي ماركه. اي ديجا جو بونس تكونوا كتلاحظوا لافون ابري يا با فوتو، لو تان تقاد مزيان. جو تروف سا سوبر جولي اي ان ميم طون سي سوبر ناتوريل. من بعد كنجي كنتبك الكونسيلر ديالي بهاد لا بودر ديال ماركه جديده اللي حتى هي عاد اكتشفت واللي سميتها بايز. حتى هما صيفطوا لي الباكيج ديالهم باش نجرب. اي هاد لا بودر جربتها البارح الصراحه عجبتني. علاش؟ ها نتوما كيما غادي تشوفوا البودر بيضه ياكو، بودر بيضه مي مني كنديرها ما كتبيضليش تحت عيني، يعني غير كتماتيفي والسلام. عجبتني هاد القضيه، يعني لا بودر لي تيلمون فين كو كاع ما كتبان. ها نتوما تشوف كاع ما كتبيض كاع تحت العين. شفتوا الفرق؟ فريمون ماتيفيات مزيان بلا ما تبيض، يعني لا بودر تيلمون خفيفه تيلمون فين كو فريمون واعره. من بعد ومع هاد الصهودات اللي كاينه كنفضل نبودري شويه لو تان ديالي. كونتريرمون في البرد جو نبودر كو تري رارمون لو تان ديالي، كنبودري غير الكونتور دي زو. دابا مع هاد الصهد بغيت نبودري الوجه ديالي اي غنستعمل هاد الاير بروش فلوليس فينيش ديال شارلوت تيلبري. الوغ هاد لا بودر خديتها من لاباج يور شوبر باريس، نخلي لكم لي باج كاملين ولي مارك كاملين اون بار دانفو. الا كان شي كود برومو حتى هو نخليه لكم في صندوق الوصف، دونك غير سيروا شوفوه. هاد لا بودر فريمون زوينه حيت بحال الفلوت ان بتي بو لي بور اللي عندك في هاد الجهه، ما كتماتيفيش بزاف ولكن كتفلوتي كاميم لي بور، كتماتيفي واحد شويه. ها نتوما شفتوا كتماتيفي كاميم اي كتفلوتي سورتو هاد الجهه. اي جيم بوكو عندي لا تانت نمره 2 ميديوم. غندير سورتو لا زون تي، لا زون اللي كتعرق بزاف اوسي بلو ماسك. هادي انا وليت ماشي غير كنعرق من هنا مع لو بور ديال الماسك. الله يحيد الباس دايوغ كاين الاصفر لا والو هاد العام افيك هاد كورونا اللي جات، ولينا مخلوعين من جنابنا. مور ما خدمت لو تان ديالي ومور ما بودريت، شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي نجي نصيب حجباني. حجباني صراحه لقيت ان برودوي اللي خطير فريمون بحال داير البرو ليفت بلا ما دير البرو ليفت، ولكن قبل ما نستعمل داك المنتوج كنجي كنعمر الحجبان ديالي بلو كريون برو ويز ديال اناستازيا بيفرلي هيلز. هذا خديته من عند اسماء اكسسوارز شوب. كاين كود برومو حتى هو ديال 10% غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. كنصايب حجباني كيعجبني انا نطلع. شوفوا كاين بزاف ديال الناس اللي ما كيحملوش الحجبان يكونوا طالعين بحال هكا، انا من الناس اللي كنموت عليهم يكونوا بحال هكا. دونك كلها والاختيار ديالو كلها شنو كيعجبو. الحياه اذواق. جو في باغي من جهه اخرى، يعني غير كنرسم شي شويه كنكذب شي شويه على الحاجب ديالي باش كنزيد نغلظو شويش من هنا، وكنمشطو ديما باش يولي الريزولطا كيبان ناتوريل. اي كندير خط صغير هنا من التحت باش يبانو قادين مزيان حجباني، وكنبروسيه ما كنخليش هكاك. مهم تمشطوا حجبانكم ملي تكونوا كتصيبوهم باش كيبداو يبانو ناتوريل. شفتوا كيفاش ديجا تغيروا بشكل كبير. من بعد كنجي كنرسم هنايا شعيره صغيره وحيده وكنعمر تحت حاجبي بلا ما نطلع الفوق. شي كنخلي بالعاني هاد الخوا اللي هنا باش يبانوا لي سورسيل ناتوريل، يعني الا جيت نرسم شعيرات بارتو ما غيبقاوش يبانوا ناتوريل. دونك انا كنرسم هنا غير وحيده ومن بعد كنعمر غير لتحت ديال الحاجب. هنا كيدخل دابا لو برودوي ميراكل اللي كنهضر لكم عليه واللي كيعطي الحوايج ديالكم لي في انكم دايرين ان برو ليفت بروفيسيونيل. تادا لو 24 اور برو سيتر ديال بينيفيت خطير البنات. الا كانوا كيعجبوكم داك لي في ديال الحوايج طالعين في حالي غتموتوا على هذا البرودوي.
الا ما كيعجبكمش سي با غراف. المهم هذا كيتثبت لك الحواجب ديالك النهار كامل ما كيتحركوش. ياك كنتو عارفين باللي المفضل ديالي كان هو اناستازيا بيفرلي هيلز برو كلير. نسى المفضل ديالي هو هذا ديال بينيفيت، خطير بزاف. دونك عندكم جوج جوايه كنجي كنشطب جهه اللي فيها سنينات صغيورين اي كنطلع حجبان هكا. وكنمشي حتى لجهه اخرى وحتى هي كنشطبيها. فريمون كيشد لكم البنات حواجبكم النهار كامل اي سوير. هكا شويه الا بغيتوهم يبقاو طالعين شي شويه، هذه لاستيس ديال روعه بيوتي، كتشدوهم كتبقاو باركين ان بو كوم سا باش يعطيكم ايفي برو ليفت، اي كتحيدوا يديكم and that's it. هاد لاستيس كيما قلت لكم شفتها عند روعه بيوتي اي جو لي ادوبتي. عرفتي الفرق ديال الحجبان كيجيني شاسع ما بين قبل وبعد. باغ لا سويت كندوز العينيه. اي انا شنو كيعجبني ندير في عينيا، ندير فريمون غير اون كولور في لو كرو دو بوبيير و ايلاينر ان باستا. في هذا الصيف كيجيني سي سوفيزون اي كيجيني ميم لو ريزولتا كيجي فريمون زوين بزاف. دونك كنجي كناخذ البراشز ديالي اي كناخذ هاد لا باليت ديلي لايف فوريفر 52 بروفيشنال توجور ديال لا مارك فوريفر 52. راه كاينه سور انستغرام، يمكن لكم تاخذوا منها سور انستغرام. اي كنجي كناخذ هذا اللون هذا مارون، واحد المارون فريمون زوين. هانتوما غادي تشوفوه في العين ديالي، هو هذا المارون اللي غناخذ. اي شوفوا ديجا لا باليت فريمون شحال زوينه، الي سوبر جولي. دونك كناخذ داك المارون توت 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 اي كنديرو في لو كرو دو بوبيير ديالي هنا، غير كنرسم به عيني باش تبان اون بروفوندور في العين. يمكن لكم ديروا اون باز ا بوبيير باش يشدوا لكم الفاغا بوبيير اكثر. انا ما كنديرهاش صراحه باسكو ما عنديش شي وحده عجباني، مي الا بغيتو يشد لكم اكثر ديروها. اي كناخذ اللون وكنديرو حتى تحت عيني غروسييرمون باش يجي هكا فلوتي. ما بغيتوش يجي مقاد، بغيتو يجي فلو. او ميم طون بغيت بانسو واحد ندير كلشي. دونك هكا كنكون صيبت عيني. اي كنجي كندير الايلاينر. الايلاينر اللي كيعجبني دابا اكطوالمون بزاف كيجيني كيرسم ليا لاينر مزيان هو هذا الايلاينر ديال بيبي كوزميتيكس، حتى هي ماركه اللي متواجده في المغرب. اي دونك شوف كيفاش داير فريمون لا بوينت ديالو زوينه. غنرسم الايلاينر ونرجع لكم. انتادا دونك ها هو لو ريزولتا افيك ايلاينر. لا لا وسخت حوايجي وسخت سروالي بالفون دو تان. بون ها هو الريزولتا افيك ان ايلاينر فريمون العين elle s'étire beaucoup plus كتجي فريمون very cute. ensuite كندوزو الماسكارا. اي ماسكارا كاينين جوج كيعجبوني بزاف. كيعجبني هاد لو ماسكارا غلامندول بوست ديال كاتريس اي كيعجبني لو كليماكس ديال نارز باسكو فريمون جو تروف كو كيطلع ليا مزيان لي ستيل ديالي اي ان ميم طون ما كيقصحهمش كيبقاو سوبل النهار كامل. اي جو تروف سا تري تري سامبا ميم ملي كديماكيا ما كتحسش بانهم قاصحين وكيتيريو. دونك دو كو جو في ميتر لو نارز كليماكس. لا بروس ديالو كتعجبني بزاف. انا قربي سالي ليا مي بون عندي ستوك ما تخافوش. شاريه وحده اخرى. Il est disponible عند Asma Accessories Shop et vous avez mon code promo كيف ديما. and regardez la différence. Elle est flagrante كتبان. كناخذ ان بانسو اي كنجي لهاد لا باليت توجور فوريفر 52 اي غناخذ هاد لو جون دو لا باليت هذا اللي هنا هاد لو جون وهو اللي غادي ندير به مون بوين دو لوميير. شفتوا شحال كتجي زوينه فريمون كيبان الفرق. غندير نفس الشيء من الجهه الاخرى. من بعد يمكن لكم تختاروا اولا لا انكم ديروا البرونزر. انا اليوم غادي ندير لو باتر برونزر ديال فيزيشن فورمولا. عندي لا تام دي برونزر ابا اي من بعد غادي ندير ان بلوش اي جو في utiliser هاد لو فوريفر 52 encore professional studio blush اي عندي لا ريفيرونس RB 12
ها هو اللون فريمون زويون سي ان جولي بيش فريمون زوين. عندكم هنايا البراش ديالو سوف كو انا كنفضل نستعمل ديالي. اذا كناخذ هذا ديالي اي نحيدو ليكسيدون. شتو كيعطي افي بون مين فريمون زوين. اي باش عجبني خفيف يعني ماشي ما كيعطيكش داك ليفي كلون حيت كاينين دي بلوش كديرهم كتولي باين بحال شي كلون. دونك هذا خفيف. دونك اون فوا كديروا بحال هكا ديروا هكا فريمون كيدير لكم غير شويه. ها نتوما كيعطيكم غير افي بون مين. يمكن لكم تختاروا انكم تعاودوا نفس العمليه. بيان سور الكاميرا قررت انها تحبس التجال من ديتها راسها مور ما كملت كل شيء. دونك غنعاود حبسنا في البلاش. من بعد درت هذا الهايلايتر ديال بايز اللي فريمون زوين. جو بونس نمرتو 55 30 جوج دبليو دي. ها هو اللون ديالو. انا بون ديجا دايراه مي غنعاود ندير لكم فوق منه. ها هو انا ديجا درتو مي غنعاود ندير غير باش تشوفوا فريمون زويون. دونك مور ما درت هذا كنساليو اخر ايتاب بالروج على ليفر. الروج على ليفر عندي لكم دي روج على ليفر خطيرين ديال فوريفر 52. انا حمقوني كسوا هاد لو كريون على ليفر هذا نمره 18 زوين كيرسم لك الفم مزيان ولا كولور ديالو كتحمق. ولا هاد لو روج على ليفر ليكيد مات اللي سميتو انوسنت فيكسر اي حتى هو خطير. غنستعملهم بجوج باش تشوفوا ان بتي بو سكو سا دون. دونك ها نتوما شوفوا هذا كيفاش كيرسم فريمون كيرسم واعر. انا فرانشمون نورمالمون نحبس هنا باسكو لا كولور واعره بزاف زوينه بزاف اي سي سوفيزون. ابري بغيت نوريكم فريمون حتى كيفاش كيجي لو روج على ليفر ليكيد مات. دونك كنديرو فوق منه باش تشوفوا حتى هو لونو زوين. ان تادا لو ريزولتا فينال بلاتي. واحد المنتوج اللي حتى هو جربته واحسن فيكساتور ديال الماكياج في العالم كنظن هو هاد لا بروم ديال مورفي باسكو ماشي عندك ما كيجيوكش نقيطات ديال الماء في الوجه ديالك. سي اون بروم فريمون دايره بحال اون بروم. يعني لي زوت فيكساتور ديال الماكياج اللي عندي ديما كيفزقوا لك الوجه ديالك. هادي با دو تو واعره بزاف وخديتها من عند اسماء اكسسوارز شوب خطيره. C'est une brume منعشة et en même temps elle va venir fixer le maquillage ديالك بلا ما تفزق لك وجهك. Je trouve ça juste trop top. Et le résultat final ديال الماكياج. c'était tout pour هاد الواي تو جو ميك اب ديالي. دونك ميك اب اللي كندير ملي كنكون باغا نبان فلولس زوينه ونخرج مي ان ميم طون ما يكونش تو هيفي. يعني ما نكونش دايره فون دو تان ما نكونش دايره دي فار بوبيير ايتترا. يعني ان ميك اب هكذا اللي يمكن لك تخرج به كل نهار الا بغيتي. سوف كو انا ما كنستعملش بيبي كريم كل نهار داكشي علاش ما نقدرش نقول انه هو الميك اب ديالي كل نهار. مي باغ كونطخ زعما كنستعملو بزاف باسكو البيبي كريم vraiment خفيفه على البشره ماشي بحال un fond de teint. et je trouve que le make-up il est flawless et il est lumineux pour هاد الصيف وهاد الحراره اللي حنا عايشين فيها. et surtout avec le port de masque وداكشي من الاحسن ما نكثروش في لي برودوي على الوجه ديالنا. je trouve ça suffisant pour un make-up way to go باش تكون flawless البشره ديالك نضيره وعينك يعني كتبان زوينه سون تروب اون فير. هادشي اللي كاين. اي ان ميم طون بارطاجيت معكم المنتوجات الاخرين اللي توصلت بهم واللي عجبوني بزاف وبغيت نبارطاجيهم معكم باسكو فريمون وليت كنستعملهم كل نهار حيت فريمون زوينين بزاف. دونك كنتمنى هاد لا فيديو تكون فاتكم تكون عجباتكم. ما تنساوش خليو لي لايك الا عجبتكم هاد الفيديو باش تدعموني وتشجعوني اني ندير فيديوهات اكثر على القناه ديالي باليوتيوب. ما تنساوش خليو دي كومونتير حيت عزيز عليا نقراكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين الا كنتو مازال ماشي ابوني. شنو كتساينو دعموني باش نقدم لكم محتوى اكثر على القناه وفيديوهات جداد اللي يروقوا لكم. ما تنساوش خليو لي لي زيدي فيديو اللي تبغيو تشوفوا في القناه ديالي وتفعلوا الجرس حتى هو باش ديما يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال الفيديوهات الجداد ديالي. اما انا فندير لكم بوسه كبيره ونقول لكم تلاقاو عما قريب فيديو جديد. بسلام عليكم.